الاطباق في الدنيا بيستخدم لها 3 حاجات: زيت وملح ومسحوق. ايوه تمام. تمام. ده مكان الزيت. مش بشد بتفتح ها. ملوش تفضل. ضغط على الجنب ولا حاجه؟ لا، بتدقي كده وبعد كده بترفعي. خلاص تمام. تمام. هنا بتفضل تضيف الزيت لحد ما يظهر معاك هنا على الوش. تمام كده يبقى تعبى. تمام. طب ايه فائدة الزيت ده؟ ده بيدي لمعة للكوباية او للطبق. يعني ممكن استغنى عنه؟ لا. طيب تمام. ده المسحوق ايه؟ ده درج المسحوق، ده المسؤول عن نظافة الاطباق. ده زرار في جنبها. تضغط عليه ضغط؟ اه. لو حاطه نص حمل بتملي مسحوق لحد الشرطة اللي تحت دي. لو حمل كامل لحد الشرطة اللي فوق. الشرطة اللي تحت دي لو نص حمل. لو تمام. حمل كامل لحد الشرطة اللي فوق دي. تمام. ده المسؤول عن نظافة الاطباق. طب اتعب افتحه تاني كده. افتحين. اضغط على الزرار اللي على الجنب. خلاص. بعد كده ده التانك بتاع الملح. المصنع عامل لك الجمعة ده بحيث انك لو ايه صبيت الملح اللي وقع بره ياكل الاستانلس. ما يطرطش يعني. فياريت حضرتك ايه تكون حريصة وانت بتحط الملح. طب اول تعب يا ليدا بياخد من 800 جرام لكيلو. اول مره؟ اه ولا هو على طول كده؟ اول مرة. اول ماشي. تعب يا ليدا بياخد من 800 جرام لكيلو. تمام. طيب في ناس تقول كل قد ايه اغيره؟ ازود؟ اقول انت لو استنيت الاخر مش هتلاقي حاجة تسأليها. تمام. تمام. طيب في ناس تقول لي انا حطيت شويه جليرين وظهر معايا على الوش. ده مش معناه ان هو اتعبى. بص كده التانك جاي مادد معايا لجوه كده. مادد كده. تمام. فانت هتفضل تضيف ايه اللي يحصل؟ هيظهر معاك جوه على شكل هرم كده. مش هينزل لجوه. يعني هتفضل تضيف فيه هيظهر المسحوق جوه على شكل هرم كده، مش هيتدهرب لتحت. مش هينزل يعني. التانك جاي كده مادد لجوه. اه. تمام. فانت كل ما تلاقيه ظهر معاك على الوش طلع الجمعة كده وتجيبي معلقة شاي وايه تزق ايه الملح. تمام. تمام. كل مرة الكلام ده. طيب قبل ما بتحط الاطباق بتنزل ايه بقايا اكل. تمام. تمام. طيب في فلتر هنا بيتنضف بعد يعني كل فيها غسلة. حاجات بسيطة برضو لازم افضيها خالص. لازم بعد كل غسلة. ما دي بقايا اكل لو قاعد غسلتك هتفتحها تبقى زي صندوق الزبالة. لا انا على طبق. ريحتها وحشة. على الاطباق نفسها يعني. الاطباق نفسها مالها. هي بتاخد غسلة تقريبا بعد كم فترة كده، يعني كل مثلا غسلتين 3 تاخد بعد غسلة شهر. كل شهر. كل شهر. طيب الفلتر ده لازم يتنضف بعد كل غسلة. هذا بتفكيه كده او بتفتح كده اهو، بتضغط هنا كده بيتفتح معاك بسفنجة على الحوض بتنضفيه. خلاص يعني. تمام. والمصفاية دي كذلك ترفعيها كده تتأكد بتترفع ان رفع دي. المسام بتاعتها مفتوحة. بتترفع رفع معاك. تحطيها واللي بيمسك عليها الفلتر. تمام. طيب قلناش فايدة الملح ده. ايه فايدة الملح ده؟ مش بتلاحظي في الحوض اللي هو العادي الاستانلس مش بتلاقيه ملا دهون ودهنا؟ فالغسالة دي زي كده من كتر الغسيل فيها الدهون تمسك هنا في الكابينة. تمام. فالملح ده هو ايه مسؤول عن ان الدهون ما تمسكش في الكابينة. تمام. بعد كده قال الاطباق بتحطيها هنا، ترفع دول كده وبترصيهم. تمام. في كل خانة طبق. في ستات تشكي تقول غسالتكم طلعت لعبة ومش بتنظف. نروح للست دي نلاقيها عاملة ايه طبقين نفس الشكل حطاهم في خانة واحدة. تمام. شايفة يا باشا الرشاشات دي؟ شايف الفتحات اللي في الرشاشات دي اللي بيطلع منها المياه المسحوق. فانت دلوقتي كفيت طبقين على بعض كده، المياه المسحوق مش هتعرف تدخل ما بين الطبق والتاني. مش هتوصل لهم. تمام. لو حلة بتنيمي دول بتحطيها وشها مقفل تحت. والاطباق مش مهم مش مكفي تحت يعني. لا بتترص كده. تمام. تمام. طيب في ستات ناصحة برضو تحط لك حلة صغيرة وفوقيها حلة كبيرة. مش هتعمل. اللي تحت نطفت مدارية من اللي تحتيها، اللي فوق مدارية. تمام. مش هتنضف. تمام. طيب لو في صواني شاي بتحط في الاطراف. تمام. في الصباع ده بيتحرك اهو على حسب الطاسة. لو في طاسات عندك انت لو حطيت الطاسة هنا كده هتاخد مساحة كبيرة. فالمصنع عامل لك الصبع ده اهو بتنيم تطلع دي كده تنيميها كده تكفي الطاسة تبقى مايلة عليها كده زي الطبق يعني. وشها لتحت يعني وايدها مايلة كده ايوه. تمام. بحيث ان ما تاخدش معاك مساحة. تمام. لو في اطباق زيادة بترفعي دول. تمام.
طيب ده للمشروبات. في مستوى عالي وفي مستوى واطي. المستوى الواطي ده لكوبايات الشاي. هنا لو للمجات العالية شوية، لو كوباية مية بتجيب دي الآخر كده ودول بينزلوا فيها. تمام. لو كوباية مية اللي هي الطويلة، هتقولي طب ايه لازمته ده، ما اشيله واحط كاب صغيرة وكبيرة براحتي، صح؟ لا، ده رف تاني لفناجين القهوة. تمام. وفي ممكن برضو ليها ايه ميزة تاني. عارفة في الكاس اللي هو فيه زي رجلي ده؟ ايوه. الكاس بيجي هنا والعصاية بتاعته بتمسك في حرف اليو ده. تثبيت. تمام. مفيش عندك كاسات بتحط برضو ايه كوب شاي. مفيش لا كوب شاي ولا كاسات بتحط طقم توزيع، سلطنة رز بلبن مع اللبية والكلام ده. تمام. هتقول انت قلت ده المشروبات، في مكان هنا للاطباق. ده مش اطباق للاكل، اطباق فناجين القهوة. ده مكان لاطباق فناجين القهوة. بيتقفلوا دول برضه؟ في الموديل ده بيجي. طب انا ممكن احط اللي انا عاوزاه كده ولا يعني اي حاجه، اي اطباق حتى لو كبيره؟ لا، هذا المسافة دي نفس المسافة دي، المسافة دي نفس المسافة دي. يعني ولا منوماهم حتى يعني اقفل دول ما ينفعش ده الاطباق وده المشروبات. يعني اقصد ان مثلا ده درجه تنظيفه تحت بيبقى اقوى مثلا من فوق؟ نفس الرشاشات ونفس ضغط المويه. خلاص تمام. تمام. طيب عايز افهم حضرتك حاجه، مثلا ده اهو واخد مستوى عالي، لو عايزه تنزليه تحت ودوست عليه كده يتكسر. تمام. في الحركه يبقى على سيف وترفعيه وتنزليه، ترفعيه لازم واقف يعني ياخد المجرى يبقى بتاعه. على سيف وبعد كده ايه ينزل، يبقى على سيف ويطلع. تمام. طيب هنا برضه ممكن تحط اطباق التقديمات، بسبوسه، كيك. تمام. وهنا كذلك. تمام. هنا لو ايه كبابي برضه او كبابي ميه هتعملي لي كده وتجيبيها كده، كبابي ميه برضه. فوق برضه فناجين. تمام. لو في معالق بترصيها بالطول كده او بالعرض. أشهد أن لا إله إلا الله. ضغطه الحمد لله. سيبيه كده لحد ما يتك معاك. هو سمعت التكه؟ جميل. هو كل الناس بتشكر في الموديل ده، صح؟ كويس خالص. اقدر في حاجة أعلى منه؟ لا، لأن هو ده كويس. ما هو 5 رشاشات. لا ما اقصدش، ما هدي كانت أنا كنت بدور على السيري أو 23 طبعا. إيه دي اقفله ازاي؟ أيوه الله يفتح عليك. فقالوا لي هو هو ليه ده إيه بقى؟ تمام. اللي رفعه دي رفع الفوق كده. ماشي بس في سؤال جه غسالة اشرح البرامج من بره. الرف اللي فوق ده بيطلع صح؟ كلهم؟ لا اللي فوق خالص. هو قالوا لو ان ده ده لما تيجي تطلعه، لو حبيت تطلعه بيطلع صح؟ بس ما يطلعش وهو في اكل كده وهو في لا مؤاخذه مواعين. عشان ما يبقاش حمل عليه. بص عليه، بص ركز على الضوء. ايوه شفتش حاجه. هالبلاستيك ده دي زي امامنا مش دي هيطلع مني كده هنا ما الجرار يطلعش. مش فيها كده هيطلع يطلع. بيها كده. يا بس دي المجرى. معلش امسكها معايا الناحية اه يا التانية. باشا اتفضل. اي تمام. اي لحظة لا لحظة. البلاستيك لف. البلاستيك لف طلع. اي تمام. ايوه بس تمام. تمام. طب عايز حضرتك بعد ما ترص الاواني بتاعتك قبل ما تقفل الباب تعملي تيست. ايه التيست ده؟ بتلفلي ده كده وده كده كل غسله بحيث ان لو في طبق عالي ما يخبطش في الرشاش. يكسره. تمام. مرة في الثانية ايه الرشاش ده هو اللي هيتكسر. ايوه كسر الرشاش. تمام. فطب لو اعمل ايه لو لقيت الاطباق اللي فوق عالية وخبطت في الرشاش؟ الرف ده بيعلى ازاي اهو. يبقى ازاي هدوس على الزرار الاورنج دول. بص تعال يعني ايه ده؟ تضغط برضه وترفع، تضغط وتنزل. تشد تشد. الرفع تشد وشد. في التوطية بس بتدوس على الزرار الاورنج دول تمام مع بعض. يعني كده مساحته بترفع نفسها. طب بترفع عن الرشاش ولا بترفع بالرشاش؟ بترفع بالرشاش. الرجل كله بيعلى بالرشاش. طب ما كده ايه اللي استفدته انا؟ والساعة اللي تحت. اللي تحت والساعة اللي تحت يعني. اللي تحت وساعة الرشاش اللي تحت. طيب في اي حاجة غسالة؟ ان شاء الله لا. طيب عارفة انواع المساحيق الكويسة اللي تجيبيها؟ لا. في فيري وفي فانش فانيش. وفي لودفيك. دول انضف 3 حاجات.
تمام. اوحش 3 حاجات ما تجيبهمش المصريين الوحشين، في بايوكلينا وديش برو. طب مين احسن واحد وسعره أنضف لين حاجة. على دول؟ انضف في حاجه. اللودفيك انضف حاجه برضه، ماركه المانيه كويسه ورخيص في السعر. ممتاز. تمام. تمام. في منهم زيت ومنهم ملح ومنهم مسحوق. يعني فيري ملح، فيري زيت، فيري مسحوق. طيب قلنا الزيت والملح بيفضلوا معاكي، المسحوق كل غسله. ايوه تمام. تمام. طب يفضلوا الميتة كهرباء شغال. شايفه حضرتك حرف الاس ده اختصار صول، طالما منور احمر كده يبقى صوت عايز ملح. اه تمام. اول ما اشغل هيظهر معاكي نجمه. قلنا الزيت فايدته ايه؟ انه يلمع. النجمه دي كده ناقص زيت. اه تمام. بعرف ازاي انهم خلصوا لما اللندتين دول ينوروا. الملح والنجم. تمام. وده كده بيبقى خلص خالص ويديك مؤشر. خلص خالص. تمام. طيب في المسحوق ده لو هتشتريه ما تجيبيش ولا ملح ولا زيت ولا مسحوق، ده يغني عن الثلاثة اول ان وان. في دي الثلاثة، في الكبسولات. الزيت وفي الملح وفي المسحوق. يعني استخدمه كده بس. طيب احطه فين ده؟ الصح انك تحطيه هنا، بس لو في ميه هنا هو بيتحط بالبلاستيك بتاعه. البلاستيك مجرد ما بيشم الميه بيلزق، يعني هو اثناء التشغيل الدرج ده بيفتح وبتكب اللي جواه جوا. تمام. فده لو لزق، لو في ميه جوا هيلزق، ممكن ما ينزلش. لازم تبقى ناشفه خالص. فلو في ميه تجيبي منديل تجفف وبعد كده تحط الجوز. تمام. طب ما ينفعش تحطه مباشر جوا الغسالة؟ لا، ما الشركة كنا نعمله كده زمان، بس الشركة أنا حذرت من ده. تمام. صح انك تحط جوا الدرج بتاعك. تمام. تمام. طب ده الباور اللي بده كهرباء للشاشة. فتحتها شد عادي ولا؟ وحصوني الآن على مكانتي. ده الباور اللي بده كهرباء للشاشة. بعد كده معاك 9 برامج. تمام. بعد كده بتدوس ستارت، ده اللي بيخليها تبتدي. كده بدأ التشغيل يعني. تمام. لا، دول طلبات إجبارية، لازم كل غسلة تدوس عليهم. دول إجباري اللي أنا حاطط إيدي عليهم. دول إجباري، دول اختيار اللي أنا حاطط إيدي عليهم. تمام. دول واحد، لازم كل اثنين، غسلة ثلاثة. تدوس عليهم. تمام. الستارت الباور والبروجرام والستارت. تمام. طيب ايه البروجرام؟ رقم 1 هنا كاتب لك ايكونوميك، موفر في الكهرباء. طيب ايه الموفر في الكهرباء ده؟ اهو زمنه 3 ساعات ودقيقتين. هتقول لي ازاي موفر في الكهرباء وزمنه 3 ساعات ودقيقتين؟ كلام مش راكب، صح؟ الغسالة دي فيها سخانات. طب ايه لازمة السخانات في غسالة زي دي؟ بتساعد الدهون انها تنزل من على الطبق. تمام. فهو البرنامج ده السخانات فيه مش بتشتغل مدة طويلة، لأن السخانات لو اشتغلت مدة طويلة بتسحب كهرباء أكتر من الموتور ذات نفسه. تمام. فهي بتشتغل مدة وتفصل. تمام. عشان كده هو موفر في الكهرباء. مثلا أنت شغلت سخان مثلا ساعتين، ولندا مثلا 3 ساعات، مين هيسحب كهرباء أكتر؟ سخان طبعا، عشان الأمبير بتاعه عالي. طبعا. تمام. طيب هنا رقم 2 معلمهولك بعلامة حلة، بأن أكتر حاجة متسخة في الحوض اللي هي الحلل. ده برنامج كثيف الاتساخ. تمام. ده زمنه 2:59. ده السخانات فيه شغالة على طول. تمام. بعد كده البرنامج رقم 3 ده عادي الاتساخ، زمنه 2.5 ساعة. بعد كده طب ايه اللي يفرق ده عن ده؟ في 3 شرط هنا. بيقول لك ان ده فيه تعجيل، يعني ده كان 2.5 ساعة، رقم 4 1.5 ساعة، اسرع منه شوية. تمام. يعني انا كل ما اضغط يديني البرنامج اللي بعده. البرنامج والوقت بتاعه. والوقت اللي بعده. كل تمام. ضغط برنامج. بعد كده البرنامج رقم 5 ده برنامج سريع، نص ساعة او 27 دقيقة. تمام. بس ده نظافة النيش، بيبقى عليه غبار تراب. تمام. بعد كده البرنامج رقم 6 ده برنامج ليلي. ايه البرنامج الليلي ده؟ مثلا ابنك عايز ينام، عايز يذاكر، فبيشتغل الرشاشات بتاعتها بتشتغل بصوت مكتوم شوية، بس بتاخد وقتها، يعني زمن 3 ساعات ونص. تمام. بعد كده البرنامج رقم 7 ده تعقيم تعقيم لأدوات البيبي، سكاتة، عضاضة، بزازة، كل الكلام ده. تمام. التعقيم ده ما يمشيش مع حاجات يعني باقي المواعين لو عاوزة ولا لا؟ حاجات البيبي. طب واللي طيب ماشي كمل. تمام. بعد كده البرنامج رقم 8 ده اسمه نقع. ايه النقع ده؟ مثلا عندك النهارده طبقين، طبعا مش هتشغل غسالة عشان طبقين. تمام. انت لو سبت الاواني لبكره عليها الاتساخ ده، ايه اللي هيحصل؟ هينشف. تمام.
انت بتدخليهم الغسالة تشطفهم لك عشان ما ايه الاتساخ ما يلزقش عليهم. تمام، لحد ما تكوني حمولة تاني يوم يا دوب بياخدوا شطفة ينزل لك اللي عليهم لحد ما ايه تجيب على متأكد. بالظبط. تمام، بس ده ما ينفعش تطلعهم وتكلفيهم، ما نطفوش، والبرنامج ده ما بتحطش فيه مسحوق. تمام. البرنامج السادس ده الثامن الثامن. ما فيهوش مسحوق. الثامن والسابع. مم. بعد كده البرنامج رقم 9 ده غسيل الغسالة نفسها من جوا، بالذات كده. الكابينة نفسها. طيب ده 47 دقيقة. هو المسحوق ده مش موجود هنا، وممكن يكون موجود في القاهرة او لا. احنا بنستخدم ايه مكانه لتر كاكولا. سوري. تمام، انت بتشغل بتدوس على البوق. احنا عايزين نبطل الكوكاكولا يا عم. بتدوس على اسبوع البوق. الغسالة. لو كرم منك يا باشا حتى جاتوه كرم. بعد كده بتدوس على الستارت. ده انت دلعت الغسالة خالص. تمام. احنا عايزين نعمل معاك واجب انت الاول. احنا دخلنا ده في ده. عايزين الغسالة اول حاجة بتعملها انها بتصرف المية. ايوه. فانا مش عايزك ايه انك تحط الكاكولا في الاول. يعني لو حطيت الكاكولا الغسالة تصرفها. اول أيوه. حاجة بتعملها بتصرف هي الاول، بحيث انه لو في مية قديمة من برنامج سابق فيها راح الكمكمة بتاع. تمام. فانت هتستنيها 10 دقايق لحد ما تصرف المية القديمة وتملي جديد. تفتحي كده تلاقي فيه مية. لتر الكاكولا ده تقسميه على 2. ده باخد ايه وقت يعني عشان استناها دي؟ ايه؟ اخد ايه وقت عشان افتح؟ 10 دقايق. تمام. هتفتح هتلاقي فيه مية في الارضية، تجيب نص لتر الكولا وايه تكبيه على ايه على المية اللي في الارض. تمام. تمام. وبعد كده تقفلي هتلاقيها مديك زي انتظار زي العربية بتنور وتطفي. دي تكة تانية هتشتغل معاك. تمام. ده لتر الكولا بتعملها دورتين بس، بتستني بين كل دورة ودورة ساعة كده الموتور كل يبرد. كام موضوع الغسل الذاتي؟ كل شهر شهرين. على حسب ما انت شوفها متسخ. طيب قلنا على الزرار الإجباري، نخش على الزرار الاختياري. طيب الزرار الاختياري دي مش بتشتغل على كل البرامج، يعني ادي برنامج رقم 1 اهو. تمام. مش هيقبل معايا شايفها. هيجيب رقم 2 هيقبل معايا، فهو مش بيشتغل على كل البرامج. كتب لك هنا 1 كده 2 كده 3. طب ايه الواحد والاثنين والثلاثة ده؟ مثلا صادف معاك ان مفيش غير اطباق، فالرشاش انت عايز الرشاش ده ايه اللي يطلع ميه بس. الرشاش ده بس اللي يطلع ميه، ده مش هيطلع ميه وده مش هيطلع ميه. الرشاش رقم 1 بتاع الاطباق اللي هو اللي تحت. 2 بتاع المشروبات اللي فوقيه بتاع المشروبات. ده بتاع المعالق اللي هو رقم ايه 3. اوف كده كلهم شغالين كده، لغينا الخاصية. زي العصر ونص عصر في الاوتوماتيك مثلا، بشغلها انا براحتي وافصلها براحتي. الضمان طلعت الضمان؟ ايوه ماشي تمام. طيب البرنامج رقم 2 ده زمنه 2:59. شايف الزرار ده بيقلل الوقت شوية، يعني هذه 2:59 وقت البرنامج بقى 2 و9 دقايق. ضغط لك الوقت شوية قلله شوية. ده بيتحكم في الوقت يعني. تمام. الزرار اللي جنبه بقى تأجيل زمني. ايه التأجيل الزمني ده؟ كتب لك نص ساعة، ساعة ونص، ساعتين. ده بتأجل الغسالة عن الشغل، يعني بتسيبيها نص ساعة تقعد تنزل لحد ما يخلص النص ساعة تبتدي هي تشتغل، تسحب مية وتشتغل. يعني انا هحضرها مثلا على تشتغل بعد ساعتين بعد 3 بالظبط. في اكتر من كده؟ في لحد 24 ساعة. ممتاز. يعني انا مثلا هرصها بالليل واشغلها الصبح. تمام. هرصها الصبح واشغلها بالليل مع نفسي. طيب كل اللي انت بتختاريه ده بتختاريه قبل الستارت. لو هتستخدم القرص ده، شايف الزرار قلنا بتاع ضغط الوقت، بتدوس على 3 ثواني كده ضغطة مطولة. اداك هنا علامة زي علامة المربع كده. ده لازم تفهم الغسالة انك هتحط قرص. انا كده فهمتها اني احط قرص. بتدوس هنا 3 ثواني. يبقى لو انا احط قرص احط قبل ما احط القرص ادي دوسه مطوله على الزرار ده. عشان تلغيه تاني تدوسي برضه 3 ثواني. لو هي شغالة على برنامج وفصلت الكهرباء ورجعت تاني بعد ساعة ساعتين، ايه اللي بيحصل؟ هي بتصرف المية الواحدة، ما بتحبش تخلي مية جواها. يعني لا بيضيع البرنامج ولا تكمل؟ بيضيع البرنامج ولا بتكمل؟ بتصرف المية اللي فيه. تمام. طيب كل اللي انت بتختاريه ده بتختاريه قبل الستارت. طالما دوست ستارت مفيش فصال. تمام. انا مثلا اشغل اهو. الزرار الوحيد اللي تدوس عليه بعد الستارت، شايف الزرار اللي قلنا بتاع الرشاشات؟ لو دوسنا على ده 3 ثواني
عمل لك علامة مفتاح اهو، مش هتفصل معايا، ده قفل الاطفال، مفيش اي طفل ايه هيقدر ايه يخرب لك فيها اهو، مش قابله معايا اي حاجه. تمام. تمام. هتدوس انت نفسك مش هتعرف تطفيها غير لما تدوس على 3 ثواني. تمام اهي فصل. شو تدوس عليها تقدرش تفصل. هو انا طالما عملت ستارت بقدر افتح الباب ولا لا؟ يتفتح ها. طيب تمام. تمام تسلم. مش لانك تضيفي مواعين. الله يديك العافيه. ليه؟ اقول لك ليه. ما انا هفتحها ليه؟ بص نسيتنا على انت. المصنع عامل لك ليه انها تتفتح، لو كاسين انت مش مثبتاهم جوا، لو خبطوا في بعض هيكسروا. اتكسروا، تلم القزاز قبل ما يدخل في الموتور. تمام. تمام. عامل لك ليه انها تفتح، انت لو تحطي مواعين اللي هتحطيه لو في حاجه متهنسه بربط لك باقي الاواني، يعني تبقى لسه ما ومش لحقتش هتاخد مديه هتاخد حقها في المسحوق زي الاولين. تمام. تمام. اقول لك على افضل 3 برامج. ماشي. افضل 3 برامج، الثاني والثالث والرابع، معلمهم لك المصنع بحرف الاي اي. تمام. عشان كده بقول فيهم تعقيم بالبخار، عشان كده بقول للستات اول ما تخلص غسالتك تفتحيها كده على طول. طيب ليه ما تسيبها تعقم حاجه حلوه؟ لا بص كده، البخار اللي بيطلع ده بيكون لك زي نقطه ميه، صدق. نقطه الميه دي وهي نازله بترسم لك زي خريطه مجيره كده، فلازم تطلع ايه البخار. طب والصدى؟ لا ما ده استنى ما بصدقش. يعني الغسالة دي ما فيهاش اصل، يعني كله قال تحط لها اي حاجة تلم الرطوبة اللي فيها ولا ايه عشان ما تصديش. تمام يا باشا. تمام كده. تمام. تسلم ايدك. هو قال لازم تحطوها على قاعده خشب. الالمونيا ما تتحطش. ألمونتال لا. الالمونيا ما تتحطش. لا عندناش إيه ألمونيا. الألمونيا دي؟ اي اواني هلا ألمونيا. الالمونيا بتسوي، هي ولا- نفسها الماتيريال بتاعها نفسه بيسوي. طب وايه تاني؟ كل البلاستيك. حاجه بقى كده تحط، لو بلاستيك انه حاسه انه خفيف هيطير من الرشاشات من دفع طب الميه ما تحطوهوش. الجزاز اللي هو بتاع النيش والكلام ده. اي حاجه ما عدا الالمونيا. تسلم ايدك يا باشا.